لا ايد يولع ايد. اصبر انت وياه يا عمي. يا جماعة اتركوا لنا المجال والله شوية الدفاع المدني. لا اخوانا طلعوا شوي فوق بعد عمي. ما تنزلوا يا شباب ارجعوا ورا. اتركوا لنا ارجعوا المجال. ورا بس. خلص اديني فوق اديني فوق. ما محمد ايه؟ الحجار على الوجه. خلصنا. يلا هات هون. يا عمي بس هي خايفة مع الصوت اهدى. اوعى السيف. ماريا شايفاني؟ عمو بدنا نحكي مع عمو هاي